اللي هنقولها مع بعض. نحاول ان احنا نبقى قبل ما نفكر في السؤال نقول النوع بتاعه ايه. هو ده ليميت؟ طب ليميت انهي نوع من الليميت؟ طب ده ديريفاتيف، يبقى انهي نوع من الديريفاتيف؟ يبقى احاول ان انا اعمل كلاسيفيكيشن كده وانا بقرا السؤال عشان احدد انا هجاوب ايه بالظبط. النهارده هنبتدي نعمل في الديفرنشيشن. انت عارف ان الديفرنشيشن عندنا فيه 2 شابترز. شابتر 1 هو الليميت، وعندنا فيه 3 انواع من الليميت، اكس تنس تو ايه، وعندنا اكس تنس تو انفينيتي، واكس تنس تو زيرو للساين والكوزاين والتان لما نتكلم على تريجومتريك فانكشن. ده الشابتر 1. فعندنا هناخد فيه كده مسائل متنوعه عليه. الحقيقه كمان عندنا على الفاريشن النهارده اللي هو بدايه شابتر 2 برضو عندنا 3 انواع من الفاريشن عايزين نشتغل عليهم، اللي هو لو كانت فراكشن او سكوير تحت سكوير روت او الفانكشن بولينوميال فانكشن. فاحنا هنتعامل ازاي مع النوع ده او النوع ده او النوع ده، والثلاثه تقريبا احنا بنمشي بنفس السيستم عشان نجيب الفاريشن فانكشن او الافريج ريت او ريت اوف تشينج. تعالوا بعد كده هننقل بقى على الفيرست ديريفاتيف. وانت عارف الفيرست ديريفاتيف عندنا فيه حوالي 10 رولز، فهناخدهم كده مع بعض، وعندنا شويه انواع اسئله. لما نوصل للفيرست ديريفاتيف هقول لك انواع الاسئله ايه. بس ارجو لما نقرا السؤال نقراه كويس قوي، لان 3/4 الاجابه في قرايه السؤال كويس عشان احدد انا هعمل ايه. بدايه هنبتدي بالليميتس اللي هو شابتر 1. انت عارف الليميت بيجي فيه شابتر 1 بيجي في السؤال الاول اجباري 1A، بيجي اي ودبل اي مسالتين ليميت. المسألتين طبعا الامتحان كله جاي كويس ان شاء الله، مفيش فيه حاجة ابنورمال خالص، كله جاي من كتاب المدرسة وجاي متوازن جدا. فانت بس ازاي تعرف تقرا السؤال كويس وازاي تفكر فيه. فالسؤال الاولاني في الليميت، لو كان x tends to a هتعمل ايه؟ لو كان x tends to a الاول بنعوض ب f of a. لو طلعت الريزلت number belong to r خلاص يبقى ده الليميت. طيب طلع 0 over number يبقى equal 0 وده ليميت. طب طلع نمبر اوفر 0 لا، نمبر اوفر 0 undefined يبقى نو ليميت. انما لو طلع 0 اوفر 0 هو ده موضوعنا. واعتقد طبعا ان 99.10% من المسائل بيطلع الليميت 0 اوفر 0 والاكس تنس تو ايه. وبعدين لما يطلع 0 اوفر 0 ابتدي لو في كومن فاكتور قبل ما اعمل اي حاجه، قبل ما افكر لو في كومن فاكتور اخده سواء اب اند داون. خدت الكومن فاكتور تمام، بعد الكومن فاكتور يحصل ايه؟ يعمل فاكتورايز، يعمل لونج ديفيجن، يعمل باي كونجكت لو عندي سكوير روت، او استخدم الثيرم اللي هي الفورمولا اللي هي بتقول ليميت when x tends to a x باور m minus a باور m over x باور n minus a باور n when x tends to a. فطبعا انت عارف الثيرم تبقى بتعمل m over n by tendency a to the power of m minus n. تعالوا مع بعض نفكر بقى في الليميت بجميع المسائل، وهجيب لك حاجات بقى انت عايزك تفكر معايا وتكتب المسألة، وهستنى عليك في قراية المسألة عشان نفكر ازاي باسلوب الامتحان. تعالوا مع بعض نشوف الاكسرسايز اللي عندنا بتاع الليميت بيقول ايه. يعني مثلا لما يقول لي ليميت 4x squared minus 64 over x minus 4 هو x tends to 4. ازاي انت بتقراها الاول؟ انت اولا عندك 3 انواع، يا x tends to a، يا x tends to infinity، يا x tends to 0 للتريجونومتريك فانكشن. لا، هي x tends to a. والفيرست ستيب بنعمل ايه؟ انا باجي في الدرافت كده مع نفسي كده وبعمل substituting مكان الاكس ب 4، فيبقى 4 باور 2 على الكالكوليتر مع نفسي اورال كده 16 باي 4 64 ماينس 64 يبقى 0 طلع فوق 0، تحت 4 minus 4 0 طلع 0 على 0 يبقى we have undetermined value او unspecified value then we have a limit. طب اعمل ايه في الليميت؟ انا قلت لك لما يطلع 0 على 0 فيرست ستيب خد كومن. لازم ناخد كومن الاول. هل الكومن موجود فوق ولا موجود تحت؟ واضح ان انت عندك فيه 4x سكويرد وهنا ده divisible by 4، فممكن اخد 4 كومن. تعالى هناخد 4 كومن ازاي؟ خدت 4 كومن، فلما اعمل 4x سكويرد ديفايد 4 ده اكس سكويرد. طب 64 ديفايد الكومن 4 يدينا 16. طبعا ال4 ده لو في اكس حط له ليميت لوحده، اعمل له ملتبلاي لوحده بره. انما لو مفيش ليميت خلاص هو ملتبلاي من غير ما تحط له ليميت لانه كونستنت. يبقى 4 تايمز الليميت، واقدر اعمل بقى ثيرم
ازاي اقول ثيرم؟ ان انا عندي اكس وهنا اكس، يبقى خلاص اكس وهنا اكس وتحت اكس، ادي الشرط الاولاني اكس لايك اكس لايك اكس. الشرط الثاني بقى التندنسي فيه كام؟ 4. اذا هنا 64 اللي بقت 16 انا لازم اخليها 4 زي التندنسي، يعني تبقى 4 باور 2. وتحت x minus 4 بقى ال 4 conditions specify x و x و x 4 like 4 like 4 negative up negative down equal power up equal power down. تحت برضو يبقى مظبوط. اقدر اعمل ابلاي للثيرم ازاي؟ بعمل الباور 2 divide 1 by tendency اللي هو 4 باور m minus n اللي هو 2 minus 1، وطبعا بالكالكوليتر وفي عندك 4 الاول بعمل 4 باي اللي يطلع هيطلع 8 يبقى الليميت ايكوال 32. يبقى دلوقتي بعد ما نخلص مسألتنا انا اراجع نفسي كمان، انا اراجع مراجعة اولى كده، انا اخدت 4 كومن مظبوط واعمل الاولاني ديفايد الكومن طلع اكس سكويرد مظبوط. طب ال 64 ديفايد 4 اعملها بالكالكوليتر يطلع 16 مظبوط. ال4 ده خدته لوحده في مالتيبلاي هنا ايوه. اطبق الثيرم ماشي. وعلى فكرة كان ممكن نحل حل تاني، ممكن نعمل ده difference of two squares x minus 4 up و x minus 4 down ويبقى x plus 4 اللي فاضل فوق، ونعمل substituting بعد ما نكنسل الزيرو فاكتور ويطلع same result. يبقى ممكن اعملها فاكتورايز وممكن اعملها بالثيرم. يبقى انت هتجيلك مسألة وارد ان انت تحلها بالثيرم وممكن تحلها بالفاكتورايز، فانت لازم يكون عندك امكانيه تحل دي او تحل دي او اللي انت بترتاح فيه. تعال ناخد كمان اكزامبل، بس المره دي الكومن كان المساله اللي فاتت من النوميريتور، النهارده تعال ناخد بقى السكند اكزامبل الكومن من الدينوميريتور. احنا لما كان الكومن من النوميريتور طلعناه بره 4 تايمز، انما لما ناخد كومن من الدينوميريتور هطلعه 1 اوفر. تعال مع بعض نشوف. مسألتنا بتقول limit x to the power of 3 minus 8 over 3x to the power of 2 minus 12. تعالى الفيرست ستيب زي ما قلنا هنعملها اورال كده. 2 باور 3 substituting by x equal 2 يبقى 8 8 minus 8 خلاص 0. تحت 2 باور 2 4 by 3 12 minus 12 0 0 over 0 and determined value then we have a limit. طيب جميل we have a limit. يبقى الأول أدور في common factor ولا لأ؟ يبقى لما ندور ان في كومن فاكتور ده بيخليني اعمل ستيب مهمه جدا هتساعدني بعد كده في اللي جاي. طيب مفيش كومن فوق انما في كومن تحت مين؟ 3. طب تعالى ناخد كومن 3 من تحت. تمام. لما خدنا كومن 3 من تحت عملنا 3 اكس سكويرد باي 3 دي اكس سكويرد 12 باي 3 خلاص 4. انا مش هقعد اشتغل لك في الحاجات السهله قوي بقى، انت عارف طالما قلت لك في 3 كومن تحت انا هطلعها بره من 3 لا اطلعها 1 اوفر 3 واقدر اعمل ابلاي للثيرم x لايك x لايك x و2 لايك 2 لايك 2 وال8 اخليها 2 زي الباور ده باور 3 واعمل ابلاي للثيرم. ما تنساش ان انت عندك اخدت ثيرد بره وعندك الثيرم 3 اوفر 2 باي تندنسي اللي هو 2 بتحطه بتوين براكت باور m ماينس n اللي هو 3 ماينس 2 وتعمل وتطلع الريزلت 1. طيب احنا اتمرنا دلوقتي على ممكن اعمل فاكتورايز وممكن اعمل ثيرم. طب تعالى لو جات لي كده اقدر اعمل ايه؟ برضو اقدر اعمل فاكتورايز واقدر اعمل ثيرم. بس تعالى نشوف لما نعوض كده دايركت سبستيوشن عن x ايكوال نيجاتيف 1 يبقى نيجاتيف 1 باور 4 هتبقى 1 خلاص هيطلع 0 على 0 وانت هتعمل لها ابلاي في الدرافت عندك في مسألتك. طب تعالى هنعمل ايه في الاكس باور 4 وهنعمل ايه في الاكس باور نيجاتيف 4. تعالى نشوف كده مع بعض. الاكس باور 4 لما نطلعها فوق هتبقى اكس باور نيجاتيف 4. طب الاكس باور 3 اللي تحت هتبقى اكس باور نيجاتيف 3. طيب انا عايز اعمل ايه دلوقتي؟ ياخد كومن يا اما اعمل ثيرم. طب ما ناخد كومن الاول، ما احنا اتفقنا لو في مسألتنا كومن ناخده لسبب كمان ان انت التندنسي عندك كام؟ نيجاتيف 1. يبقى انا عايز الاكس باور نيجاتيف 4 ده يبقى نيجاتيف 1 وعشان يبقى 1 او نيجاتيف 1 اخده كومن بره. فتعالى ناخد اكس باور نيجاتيف 4 كومن. هنا بقى تبقى متماهل شويه وانت بتاخد الاكس باور نيجاتيف 4 كومن. ليه بقى؟ انت بتعمل اكس باور 4 ديفايدد الكومن. تعرف when we divide we subtract the power. يعني اكس باور 4 لما نعمل ماينس 4 هيبقى اكس باور 8. تمام؟ اكس باور نيجاتيف 4 ديفايد اكس باور نيجاتيف 4 هيدينا نيجاتيف 1. وفعلا the same
هنعمل كده، هناخد من تحت اكس باور نيجاتيف 3 كومن، فهنعمل فيرست ديفايدد الكومن هيدينا اكس باور بوزيتيف 6 واكس باور نيجاتيف 3 ديفايدد السيلف هيدينا 1، ودول طالما فيهم اكسات ناخد لهم ليميت لوحدهم باي ليميت تاني لده، ونحاول نعمل ابلاي للثيرم هنا. تعال نشوف، خدت ليميت للاكس باور نيجاتيف 4 والاكس باور نيجاتيف 3 عملت لهم ليميت لوحدهم، هو الاكس تنس نيجاتيف 1 تايمز ليميت تاني، وحاولت بقى اعمل ابلاي للثيرم. هنا نيجاتيف 1 يبقى لازم هنا نيجاتيف 1، لازم هنا نيجاتيف 1. طب وايه الاخبار النيجاتيف اللي بره؟ ما تخافش منه، لان النيجاتيف تحت الباور ايفن خلاص بيتكنسل، النيجاتيف تحت الباور 6 هيتكنسل، اذا النيجاتيف 1 باور 8 هي نفسها 1 بس، فمش هتفرق معاك. وتعمل دايركت سبستيوشن في الجزء الاولاني عن اكس بنيجاتيف 1، وتعمل ابلاي للثيرم في الجزء الثاني. تعالى عملنا هنا 1 على نيجاتيف 1 خلاص، وهنا ابلاي الثيرم ام اوفر ان 8 اوفر 6 باي تندنسي اللي هو نيجاتيف 1 باور 8 ماينس 6 اللي هو بوزيتيف 2. طبعا نيجاتيف 1 باور 2 هيدينا بوزيتيف 1، وطبعا ده هيدينا نيجاتيف، وتعمل سمبليفاي او كالكوليتر هيعمله لك هيدي لك نيجاتيف 4 اوفر 3. مسألتنا دي بعد ما خلصناها تعالى نشوف ايه الكي اللي فيها. لما انت عندك اكس باور 4 ماينس اكس، ما تقدرش تاخد كومن وهي كده الا لما ترفع ده باور نيجاتيف وترفع ده باور نيجاتيف عشان تبقى اسهل لك يعني، وبعدين تاخد الصغير اكس باور نيجاتيف ليه كومن عشان انا عايز هنا يكون 1، فعشان كده مش عايز هنا اكس. ولما تعمل كومن وتاخده مظبوط وتعمل ديفايدد يبقى تقدر تعمل ابلاي للثيرم في الجزء الثاني، وما تنساش يبقى عندك ليميت باي ليميت لان انت ده فيه اكسات. نشوف اكزامبل تاني ممكن يتعمل بطريقتين. من الفيرست امبريشن كده لما اجي اعمل سبستيوتنج باكس ايكوال 0 هيطلع 9 minus 0 روت 9 ب 3 minus 3 0 على 0 and determined value then we have a limit. طبعا ده النوع الاولاني يتحل يا فاكتورايز، لا ما ينفعش فاكتورايز. هو حد يطلع لي 9 بره الروت ب 3 او اكس باور 2 بره الروت باكس، لان ده مش مالتبلاي، ده بينهم ماينس. طب هنعمل ايه؟ اذا ما ينفعش فاكتورايز ولا ينفع لونج ديفيجن. طب هينفع ايه؟ ها ايوه طريقتين، يا كونجكت لاننا عندنا سكوير روت، او نعملها ثيرم، نعمل باور هاف ونعمل ابلاي للثيرم. تعالى مع بعض نشوف هنعملها ازاي ونجرب انهي بالنسبه لك اسهل نعملها. في ناس بتقول بالنسبه لي اسهل اعمل باي الكونجكت لان ده سكوير روت، تمام. فانت هتعمل تايمز ايه الكونجكت؟ تعمل الروت ماينس 3 الروت بلس 3، يبقى الكونجكت بنغير النيجاتيف وتعمله طبعا فوق وتحت، لانك انت لما تعمل باي الروت بلس 3 اوفر نفسه اكنك عملت باي 1، يبقى انت ما غيرتش كتير. تعالى نعمل بقى ملتبلاي الفيرست فوق باي الفيرست فوق يدينا اللي تحت الروت 9 ماينس اكس سكوير ماينس، لان نيجاتيف باي بوزيتيف يدينا نيجاتيف 3 باي 3 9، ونقدر نكنسل ال 9 مع 9 ويتبقى عندك نيجاتيف اكس سكوير، ده هتتكنسل مع الاكس دي يدينا نيجاتيف اكس بس. طيب احنا عندنا نيجاتيف اكس اوفر اكس 9 ماينس اكس سكوير بلس 3، والاكس اللي فوق كنسلت مع الاكس اللي تحت. ما انت طالما الزيرو فاكتور بتاعك اكس ماينس 0 اللي هو اكس اتشطب، اقدر اعوض بقى باكس بكام؟ بزيرو. طب ما انت هتقول لي فوق هيديني 0، مفيش مشكله، فوق لو اداك 0 مفيش مشكله، كل المشكله لو تحت هو اللي اداك 0. تعال نشوف كده، لو عملنا دايركت سبستيوشن بعد ما كنسلنا الاكس سكويرد مع الاكس دي بتبقى اكس، طب هيبقى 0 اوفر تحت هيدينا 9 ماينس 0 روت 9 بلس 3، وطبعا روت 9 ب 3 بلس 3 6، و0 اوفر 6 يدينا 0، و0 ده يعتبر ليميت. خلاص ده اللي حلها بالكونجكت. طب ازاي نعملها ثيرم؟ نعملها ثيرم ان احنا نحول ده براكت باور هاف ونعدل التندنسي، نعمل هنا باي نيجاتيف 1 وهنا باي نيجاتيف 1 عشان النيجاتيف ده، نعمل الاول اكس سكويرد اكس سكويرد، وهنا اكس سكويرد يبقى اكس سكويرد 0 سكويرد ب 0، وبعدين نحط نيجاتيف هنا باي نيجاتيف هنا واد 9 هنا واد 9 هنا ونعمل ابلاي للثيرم. هنتمرن عليها في المسائل زي دي كده. تعالى نشوف نعمل x tends to negative root 2، وعندنا دي مسألة جميلة جدا. لما تعمل direct substitution هتطلع لما f x هتبقى negative root 2،
فانت هتعمل دايركت سبستيوشن وتطلع كل اكس بنيجاتيف روت 2 على الكالكوليتر ماينس 16 يطلع 0 على 0. طيب المساله دي نوت فاكتورايز. ليه؟ مفيش كومن طبعا فوق ومفيش كومن تحت، فخلاص ابلاي بقى ان انا ابتدي اقول اعمل فاكتورايز. لا ما ينفعش فاكتورايز كتير قوي. اكس باور 8 ماينس 16 هتقعد تعملها باور 4 وباور 4 وبعدين باور 2 باور 2 وبعدين اكس باور 5 تحت ملوش فاكتورايز. طب ولا تنفع لونج ديفيجن؟ تدينا كتير قوي، تقعد عايزه شارع عشان تعملها. طيب فيها سكوير روت؟ لا ما فيهاش سكوير روت للاكس فمش عاملها باي كونجوجيت. طب ما هو انت عندك في 2 ترم اب و2 ترم داون. وتعالى نعمل ابلاي للثيرم. الفيرست كونديشن في الثيرم لو موجود يريحك، لانك انت هتعمل ابلاي للثيرم على طول. تعالى نشوف كده. الفيرست كونديشن اكس لايك اكس لايك اكس مظبوط. هل نيجاتيف روت 2 زي نيجاتيف روت 2 زي نيجاتيف 2؟ لا. يبقى انت هتعدل لي ال 16 دي هتكتبها لي نيجاتيف روت 2 وتعمل لي البلس ده ماينس، وال4 روت 2 هتكتبها نيجاتيف روت 2 ماست يعني. تعال نشوف. ادي النيجاتيف بقى نيجاتيف ال 16 كتبتها نيجاتيف روت 2 زي التندنسي تو ذا باور اوف 8 عشان عندي شروط بتقول لي ايكوال باور اب. وفعلا لما تيجي تراجع نفسك على الكالكوليتر هتلاقي ان نيجاتيف روت 2 باور 8 فعلا ب 16. طب تعالى تحت. اخبار البوزيتيف ايه؟ خليناها نيجاتيف لازم عشان السيره. كمان ال 4 روت 2 انا قلت لازم نعملها زي ده نيجاتيف روت 2. طب هنا باور 5 يبقى هنا ماست باور 5 كده. الفور كونديشن ار ساتيسفاي. يبقى وي كان ابلاي ذا ثيرم ان احنا ناخد ام اوفر ان باي تندنسي اللي هو نيجاتيف روت 2 تو ذا باور ام 8 ماينس 5. وتعالى نعمل الحته دي كده. وساعات بعد الكالكوليتر بتطلع لنا الكلام ده بالديسمال. انا مش عايز الموضوع يطلع ديسمال، انا عايزه يطلع فراكشن او بروت زي ما هو. تعالى كده لو احنا عملنا سمبليفاي ل 8 ماينس 5 هيدينا 3. يبقى عندنا 8 اوفر 5 وهيدينا هنا نيجاتيف باور 3 فهيدينا نيجاتيف، وبعدين روت 2 باور 3 فهتدينا 2 روت 2. ف2 روت 2 مع ال8 هتدينا 16. يبقى وال5 تحت في الدينوميريتور يبقى الريزلت نيجاتيف 16 روت 2 اوفر 5. يبقى خلي بالك لما يبقى اكس لايك اكس لايك اكس طمن بقى لفق يعني. خلي نيجاتيف روت 2 دي نيجاتيف روت 2 دي نيجاتيف روت 2. خلي ايكوال باور اب وايكوال باور داون. يبقى دايما مسألتك لما تلاقي الفيرست لايك فيرست اللي هو ايه لايك اللي هو اكس لايك اكس لايك اكس، انت على طول اشتغل على تظبيط التندنسي وتعمل ابلاي للثيرم على طول. طب تعالى هنا نفكر بقى مع بعض. مسألة قدامنا اهو اكتبها معايا. بتقول limit bracket times bracket over bracket to the power of 2. انت هتفكر ازاي؟ فيرست اوف اول احنا بنعوض خلاص ب1 فطلع 0 على 0 ماشي. هتعملها باي كونجكت؟ لا. فاكتورايز؟ لا. لا فاكتورايز ولا كونجكت ولا تنفع اعملها لونج ديفيجن طبعا. طب ليه ما تنفعش بكونجكت؟ لان الكونجكت للسكوير روت او للايفن روت، انما ان هنا عندنا للكيوبيك روت وهنا في فيفث روت، فما ينفعش اعمل باي الكونجكت. فتعالى نوصل مع بعض الحل بقى. انا عندي فوق براكتين باي بعض وتحت في براكت باور 2، فانا ممكن البراكت باور 2 ده يبقى براكت باي اتسلف، يعني يبقى 2 براكت باي بعض. فيبقى عندي فوق 2 براكت وتحت في 2 براكت، اقدر اعمل 2 ليميت بينهم ملتبلاي. تعالى كده نعملها مع بعض. انا بفكر معاك بصوت عالي وتقول لنفسك انا بفكر ازاي اعمل المساله دي ايه. انا عندي فوق في 2 ترم فوق وتحت ممكن اعملهم 2 ترم لو عملتهم 2 براكت باي بعض. تعال نفكر مع بعض. عملت ده ليميت تايمز ده ليميت تاني تايمز اللي هي البوينت دي، يبقى ليميت باي ليميت. طب عملت ايه في الكيوبيك روت لاكس؟ خليتها اكس باور تيرد. طب ال1 ما انا اقدر اعمله 1 باور اي حاجه، ما هو 1 باور اي حاجه ب1 يعني، يبقى اكس باور تيرد ماينس 1 باور تيرد. طب خليت ايه الاكس ماينس 1 سكويرد؟ خدت واحد هنا باي واحد هنا، ما هو الاثنين باي بعض تحت براكت باور 2. نفس الطريقه
x باور 1 اوفر 5 minus 1 باور 1 على 5. دلوقتي احنا عندنا ايه اللي احنا عملناه؟ احنا قسمنا to limit by limit، واستخدمت الثيرم هنا مره والثيرم هنا مره. انت ازاي بتتعامل؟ هل ينفع فاكتورايز ولا لونج ولا باي كونجكت ولا ما ينفعش؟ طب لو انا عايز اعمل ابلاي للثيرم وعندي براكتين فوق باي بعض وبراكت تحت ممكن اعمله براكتين باي بعض، طب انا اقدر اعمل كده واعمل تو ليميت تايمز بعض. يبقى مهم قوي ان انا بفكر بالراحه، ومساله الليميت اقراها كويس قوي، خد قرايتك فيها كويس قوي، عشان كل ما تشبع من قرايه المساله كل ما تبقى هي هتفكرك تقول لك حليني ازاي. تعالى بعد ما عملنا كده وبعد ما اتخذت القرار ان نعمل بقى الباور اوفر الباور ونعمل ابلاي للثيرم هنا وابلاي للثيرم هنا. طبعا ثيرد اوفر 1 وهنا التندنسي 1 باور ثيرد ماينس 1 مش هيفرق معاك لانه هيبقى ب 1 تايمز برضه هنا 1 اوفر 5 بار 1 باي تندنسي باور نيجاتيف 4 اوفر 5. ونقدر في الحاله دي نعمل بالكالكوليتر وهيديك الريزلت على طول 1 اوفر 15. وانت جاي تراجع كمان ابقى راجع غير الكالكوليتر، راجع بنفسك انت بطريقتك. نعمل 1 باي 1 ب 1 و3 باي 5 15. ده في الاخر لما تخلص خالص يبقى لازم تتاكد ان الفاينل ريزلت انت عاملها كالكوليتر صح وعاملها بمخك صح. نعيش كمان في مسائل الانفينيتي بقى. احنا شبعنا كده مسائل ثيرم كتير قوي، وتعالوا بقى نشبع من مسائل الانفينيتي. وطبعا مسائل الانفينيتي افكرك بيها ان احنا لازم يكون عندنا نيموريتور ودينوميريتور، بينهم بلس اور ماينس، او لو بينهم باي يبقى لازم اوزع الديفايدد، لان بنعمل ديفايدد اكبر باور لاكس في الدينوميريتور. بنعمل ديفايدد اكبر باور لاكس في الدينوميريتور. طيب انت بصيت تحت في مسألتك في الليميت تو انفينيتي، وتعالوا مع بعض كده ندرسها مع بعض. بيقول تحت، انت بتبص لتحت الاول، مين اكبر باور لاكس في الدينوميريتور؟ هو اكس باور 3، بس هو مش اكس باور 3 لوحده، ده هو تحت السكوير روت. يبقى احنا بنعمل ديفايد اكس باور 3 تحت السكوير روت. طب ما هيقابلني تيرمز تحت زي الاكس وال5 ما فيهمش سكوير روت. طب لما يبقى عندك ما فيش سكوير روت بنعمل ديفايدد ايه؟ بتطلع لي ده من تحت الروت اللي هو اكس باور 3 على 2. يبقى لما تقابل سكوير روت تعمل ديفايد اكس باور 3. طب لما ما تقابلش روت تعمل ديفايد اكس باور 3 اوفر 2. طب هنا في سكوير روت يبقى نعمل ديفايد اكس باور 3. طب هنا في اكس باي روت اكس. عندك حالتين، يا تدخل لي الاكس جوه، ولما تدخلها جوه تحت الروت هتبقى اكس باور 2 مع الاكس باور 1 اللي هنا هتبقى اكس باور 3، وبرضه يبقى تحت السكوير روت نعمل ديفايد اكس باور 3. تعال نشوف كده، انا دخلناها جوه بقت اكس باور 2 مع الاكس باور 1 اللي هنا بقت اكس باور 3، وعملت ديفايد اكس باور 3 بلس 2 روت اكس ماينس 1 برضه ده سكوير روت، وانا قايل لما اقابل سكوير روت هنعمل ديفايد اكس باور 3. يبقى ده عملناه ديفايد اكس باور 3 وده ديفايد اكس باور 3. طب تحت ده مش روت، الاكس هنا باور 1 وانا هعمل ديفايد اكس باور 3 على 2 اللي هي كيوبيك روت اكس سكوير، خليتها انا اكس باور 3 على 2. وهنا باور 1 وهنا باور 3 على 2. وانت عارف الباور اللي فوق لما يبقى اصغر باور تحت وتعوض بانفينيتي فده هيدينا زيرو. اي رقم وتعوض بالاكس بانفينيتي وانا على انفينيتي بزيرو يبقى ده هيكنسل بزيرو وده بزيرو. وبرده تحت سكوير روت عملنا ديفايد اكس باور 3. وخلي بالك ان 1 اوفر انفينيتي بزيرو، اكس باور 1 اوفر اكس باور 3 فهيدينا زيرو. طبعا باي 2 هيدينا زيرو، اذا كل الترم ده هيدينا زيرو. اكس باور 3 على اكس باور 3 هيدينا 1 بس تحت السكوير روت هيبقى روت 1، وهنا برده هيدينا 1 وده زيرو، وهتبقى الريزلت كالاتي: سكوير روت اوف 1 ب 1 وده هيدينا 2 باي 0 خلاص كنسل، ده ادانا زيرو تحت وده زيرو، وده هيدينا سكوير روت ل 1 اللي هو 1 بس قبليه نيجاتيف ما تنساش يبقى نيجاتيف 1، وفوق هيبقى 1 اوفر نيجاتيف 1 لان الزيرو هيكنسل وهتبقى الريزلت نيجاتيف 1. يبقى في مسألة تندس تو انفينيتي احنا عايزين نعمل ايه؟ بنعمل ديفايدد اكبر باور لاكس في الدينوميريتور. طب لو عندنا سكوير روت فبنعمل ديفايد اكبر باور لاكس تحت السكوير روت. هو مين عندنا كان في المسألة؟ كان اكس باور 3 فعملنا
ديفايدد اكس باور 3 تحت السكوير روت. طب لما احب اطلعه من تحت الروت بعمل الباور ديفايد الرانك، يعني يبقى اكس باور 3 على 2. تعالى ناخد اكزامبل تاني وندخل على الساين والكوزاين والتان ازاي بنتعامل معاهم. انت عارف ليميت ساين اي اكس وان اكس تنس 0 لوحدها من غير اوفر ده بزيرو، زيها تان اي اكس ليميت وان اكس تنس 0 برضو زيرو من غير ما يكون ديفايدد اكس. انما كوزاين اي اكس ليميت وان اكس تنس 0 must be equal 1 لان كوزاين 0 equal 1 ايا كانت الرقم اللي مع الانجل اللي عامل ملتبلاي معاه. فتعالى نتعامل مع الثيرم اللي بتقول sin ax over x equals 1 او tan ax over x equal 1 when x tends to 0. تعالى في مسألتنا نشوف مع بعض، يلا اكتبها معايا. قول هات لامة sin x minus 3 tan x over 5x cosine x. طبيعي برضو بعينيك الاول بتعمل دايركت سبستيوشن كده بره في الدرافت وتقول ساين 0 ب0 وتان 0 ب0، 0 ماينس 0 خلاص فوق 0 تحت. كوزاين 0 ده ب1 يبقى اللي يطلع له فاليو ده نطلعه بره لوحده وهناخد له ليميت لوحده 1 وده هيطلع 0 يبقى 1 باي 0 ب0 طلع 0 على 0 and determined value then we have a limit. طب تعالى بقى انا عايز احل، ما انا عايز اعمل ثيرم طلع 0 على 0 عايز اكمل بقى. طب ما انا اعمل ديفايدد اكس لان عندي ساين باور 1 اكس وعايز اعمل ديفايدد هنا اكس برضو عشان تان اكس وعايز اعمل 5 اكس ديفايد اكس، انما ما تعملش كوزاين اكس ديفايد اكس لان كوزاين لوحدها ب 1. فلما نعمل ديفايد اكس ساين اكس اوفر اكس بقت ده ثيرم ب 1، تان اكس اوفر اكس برضه هيبقى ب 1 اهو، تان اكس على اكس ده ب 1 باي 3 هيبقى ب 3. تحت مالكش دعوه بالكوزاين ما تعملوش ديفايد، انما ال 5 اكس بس هتبقى 5 و بس هنصلحها دي هنخليها 3 ويبقى هي 3 اكس كوزاين اكس فتبقى 1 ماينس 3 فوق على دي 5 لان 5 على 1 دي 5 باي 1 ايكوال 5 وتبقى ريزلت نيجاتيف 2 اوفر 5. يبقى مهم قوي ان انا في الكوزاين اعوض عليها ب 1 وطبعا 5 اكس لما تعمل ديفايد اكس هتبقى 5 خلاص 5 اكس على اكس هتبقى 5 وفوق لما اعمل قلب ده ب 1 يبقى 1 ماينس 3 فهيبقى نيجاتيف 2 على 5 وتبقى دي الريزلت. طب تعالى بقى لو